Salut tout le monde, j'espère que tous vous allez bien. Donc la vidéo d'aujourd'hui sera organisée autour de le système d'injection essence. Donc قبل ما نبدا l'étude structurelle du système, ou bien l'étude technique ديالو, غادي نشوفوا واحد لا بارتي اللي très important الا وهي la combustion. Donc نبداو على بركة الله. La combustion. كيف ما حنا كنعرفوا كاملين جينيرالمون لي موتور thermiques ce sont des moteurs à combustion interne. Ça veut dire كاملين كيوقع à l'intérieur ديالهم واحد la combustion. Donc حنا غادي نشوفوا شنو هو la combustion, شنو هما لي كاركتيرستيك ديالو باش نفهموا باش نعرفوا هاد الفينومين اللي كتوقع لداخل واللي هي بحال كنقولوا لا بروميير كوز اللي كتعطينا لو طرافاي ميكانيك. دونك نبداو على بركة الله. Tout simplement, la combustion est la transformation de l'énergie chimique contenue dans le carburant en énergie calorifique et mécanique. Autrement dit, c'est une réaction entre un carburant et un carburant permettant de récupérer de l'énergie. Donc, la combustion, tout simplement, ما هو إلا واحد تفاعل كيميائي ما بين واحد الكومبيرون وواحد الكاربيرون. هاد التفاعل الكيميائي و بين الترانسفورماسيون شيميك اللي كتوقع كديغاجي ليها واحد لينيرجي. الموتور بطبيعه الحال ما هو الا واحد لا ماشين تيرموديناميك و بين تيرميك كتاكسبلواتي هذيك لينيرجي تيرميك وكترانسفورميها لواحد لينيرجي ميكانيك اللي هي لو طرافاي ميكانيك. غنوقفوا هنا على واحد جوج ديال لي تيرم اللي هما واحد لي تيرم برينسيبال خصنا نفهموهم ونعرفوهم اش كيديروا. الا وهما الاول هو لو كومبيرون. خصنا نديفينيو سي كوا سا ان كومبيرون. Tout simplement, le carburant dans un moteur, le carburant utilisé est l'air ambiant. L'air est composé des gaz suivants. كما كنعرفوا حنا في لي موتور تيرميك كتدخل ليه واحد الميلونج كومبيسيبل. هاد الميلونج كومبيسيبل كيتكون ما بين من جوج د الحوايج. اول حاجه هو لو كومبيرون وهنايا كندويو بالاخص على الاكسجين حقاش لير امبيون بين الهواء الخارجي كيتكون ليه من ثلاثه د الحوايج. اول هو الازوت واحد النسبه ديال 79%. ثاني حاجه هو الاكسجين بواحد النسبه تاع 20%. وثالث حاجه هما لي غاز غاغ بواحد النسبه غاغ قليله بزاف اللي هي 1%. هاد لي غاز غاغ هما المونوكسيد دو كربون سي او 2 الاكسيد دازوت اكسيتيرا. بزاف ديال لي غاز اللي هما كيشكلوا ليا بورسونتاج ديال 1%. انا اللي كيهمني في فلاغ امبيون هو الاكسجين O2 كيتعتبر هو لو كومبيرون اللي كيتستعمل باش يتحرق مع الكاربيرون باش يعطيونا واحد لا كومبيسيون. كاينين بليزيور كومبيرون ابار الO2 باغ اكزومبل الاوزون O3 كاين البيروكسيد. هادو كاملين دي كومبيرون كاينين بزاف هما دي كومبيرون هما كيتستعملوا في لي كومبيسيون بطبيعه الحال كيستعملوهم المصانع وداكشي الاخر. دابا لا دوزيام تيرم هو لو كاربيرون. سي كوا سا ان كاربيرون. دونك كنقولوا حنايا لو كاربيرون اي ان ميلونج d'hydrocarbures. Les hydrocarbures sont composés d'hydrogène et de carbone. Donc le carburant bien le combustible tout simplement كنقولوا chaque carburant qui contient H7 يعني كيتكون من الهيدروكاربور. الهيدروكاربور هو واحد الموليكول كتكون برينسيبالمون من الأش7 يعني الذرات تاع الهيدروجين اي ذرات تاع الكربون. حنا من الكطريامانيت قرينا واحد التعريف كنقولوا بان chaque matière qui contient le carbone 7 c'est une matière capable de s'enflammer. Ça veut dire ان اي ماده تحتوي على الكربون هي ماده قابله للاحتراق يعني كتعطيني واحد الانرجي تيرميك. هاد الشيء اللي نيت كيطبق في لو كا لي كومبيسيبل. دونك شوت لي كومبيسيبل سو سون دي ماتيير كي كونتين سي الكربون كي كونتين اوسي الهيدروجين. دونك هما واحد الماتيير اللي تري ريش بالانرجي. هاد الانرجي سو فورم شيميك. دونك لو موتور تيرميك كي ترانسفورمي هاد الانرجي اللي هي سو فورم شيميك لواحد الانرجي اللي هي ميكانيك. هادشي هذا هو لو رول ديالو برينسيبال اللي كيدير لينا لا كومبيسيون يعني عن طريق لا كومبيسيون علاش باش كيدير لنا هاد الرول. دابا قبل ما ندوزو لي كاركتيرستيك
قبل ما ندوزو لي كاركتيرستيك ديال لا كومبيسيون غادي نشيماتيزيو هادشي باش نلخصوه. اول حاجه غادي نشوفو هو واحد الشيما اكسبليكي ليا لا كومبيسيون باش نفهمها مزيان. اول حاجه غادي نبداو بها هي كيما حنا كنعرفوا عندنا واحد لا كومبيسيون. واحد لا كومبيسيون بطبيعه الحال هاد لا كومبيسيون خصو واحد ثلاثه الحوايج. واحد الحاجه الثالثه باقا ما ذكرناهاش. دونك هاد لا كومبيسيون خصين واحد ثلاثه الحوايج باش يوقع. الحاجه الاولى خاصه واحد الحاجه هي الثانيه، بطبيعه الحال خصو الحاجه الثالثه. حنا قلنا دوينا على واحد جوج ديال لي طيغم اللي هما دابا راكم تفكرتوهم انا ندوينا عليهم. الحاجه الاولى هي لو كاربيرون، يعني هذيك الماتيير اللي كتحتوي على الاش سي اللي هي تري ريش بلينيرجي كالوريفيك، كتكون مخبي وسط يعني غونفورمي. وهنا الحاجه الثانيه اللي هي الكومبيرون. الكومبيرون في هاد لوكا حنا دوينا على الاو 2 هو اللي كنستعملو في لي موتور تيرميك، هو اللي كيتستعمل، هو اللي عطاه لينا سي ربي بكثره في المناخ، يعني بنسبه ديال 20%. deux non pas deux O2. خصني واحد الحاجه الثالثه اللي هي شي ضروري منها اللي غادي نديرها لكم انا بواحد اللون واحد اخر باش تبان مزيان، اللي هي سورس دو شالور. كيفاش هاد سورس دو شالور؟ كيف ما حنا كنعرفوه في لي موتور تيرميك ولا بيان لي موتور ايسونس كيتسمى واحد لوطخ نوم اللي هو لي موتور اليماج كوموندي. دونك هنا عندي واحد السيستيم ديال اليماج اللي هو كيكون المصدر ديال هاد لا سورس دو شالور. دونك اون بريف نريزوميو هادشي باش يكون عندي واحد لا كومبيسيون خصني ثلاثه ديال الحوايج برينسيبال. خصني واحد لو كاربيرون، خصني واحد لو كومبيرون، وخصني واحد سورس دو شالور. فهاد الحاله ديال لا سورس دو شالور قلنا هو لو سيستيم ديال ليماج اللي كيكونوا فيه لي بوجي ديال ليماج لاليمور اكسيتيرا، هما اللي كيعطيوني ديك الانرجي كالوريفيك اللي كتشعل ليه الكومبيسيون. بطبيعه الحال الكومبيسيون ما غاديش يشعل الا لما كان واحد لو كاربيرون. في لي موتور ا ايسونس كنستعملوا ايسونس، في لي موتور ديزل كنستعملوا الغازوال. دونك خصني ضروري العنصر الثالث اللي هو لو كومبيرون، وفي هذا لوكا قلنا هو O2 يعني هذاك ليغ امبيون كناخذوا الاكسجين اللي فيه. بطبيعه الحال فاش غادي يوقع هذاك لا كومبيسيون غادي برودوي لي واحد جوج ديال الحوايج بحال كنتائج ديالو. غادي يعطيني واحد لانرجي ميكانيك بطبيعه الحال اللي هي كتبروبيسي الفيكول، وغادي يعطيني هنايا واحد لانرجي تيرميك اللي كتضيع كتسمى انرجي تيرميك بيردو سو فورم دو شالور. حتى هما غادي نزيدهم هنا. دونك اش غادي يعطيني هنا؟ غادي يعطيني واحد دبليو اللي هو ترافاي ميكانيك. ترافاي ميكانيك. ديزولي غنكتب لكم بلا اكسون حقاش ما عنديش هنا اكسون. ميكانيك. وهنايا غادي تكون عندي واحد لانرجي تيرميك، انرجي ميك ميد. هاد الانرجي غادي تكون بير دي. بطبيعه الحال حنا ما كنقدروش نماكسيميزيو الانرجي كامله، يعني ما كنقدروش نستعملوا 100% كاع هذيك الانرجي اللي كتكون عندي كالوريفيك كنقدر نترانسفورميها 100% لواحد الانرجي ميكانيك. هادشي ما يمكنش، مستحيل. هذيك تسمى سيكل بارفيت. حنا هنا ما نقدروش نحصلوا على سيكل بارفيت حقاش كاينين دي لوا فيزيك اللي كيمنعونا من هادشي. اللي بغى يزيد يتعمق في هادشي كاين واحد لا سيونس فيزيك اللي كيتسمى لا تيرموديناميك. دونك لا تيرموديناميك سي ليتود دي انرجي دي ماتيير كي سامبليفي هادشي ديال لي موتور تيرميك جينيرالمون كيدير لهم لي زيتود ديالهم مزيان. اللي بغى يقراه غادي يعرف علاش بالضبط ما يمكنش ليا نستعمل هادشي كامل. دونك استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، ونتلاقاو في الفيديو القادم ان شاء الله. الى اللقاء.